زين، البركة. الله يبارك. الولد الصالح، شلونك يا طيب؟ شلونك بعد؟ استريح تامر، استريح. استريح استريح. الله لا يهنيك ان شاء الله، لا بيك ولا بعرسك، ان شاء الله يتهنى ان شاء الله بطفل يطب بمشكلة يطلع من مشكله، بجاه الحبيب محمد. تستاهل ابو حسين، شلونه؟ الله يوفقك ان شاء الله، تطلق باكر بجاه الحسين قبل لا تروح للكاظم، تستاهلون. الله بالخير ابو جعفر. الله بالخير ويسرطان ان شاء الله بقلوبكم. اللي يقول الله بالخير واحد، لا تكثرون. لا ربعي. ادعي له، ادعي له بولد صالح. ان شاء الله يتهنى بعزك وتفرح به ويموت اول ما يصير بجاه الحسين. اي هذا راح يصمم وينزرب بيك زربان. انت مستعجل تزوجت علاوي، ينهون عليك علي وانت فلكه. يوسف ضرطت. احنا هسه نمرتشك لو نروح؟ يا بزلمي قال لنا روح يا بريد. طب انت ليش ما تودي ابوك وانت وراه؟ الله يوفقكم، يلا ان شاء الله بجاه الحسين 4 توم طبق. يلا في مولاه دست الخضرة، يلا في مولاه حسين ان شاء الله ترتاح بالولد والطيب ان شاء الله. خرب اكفر بهاي حذاتك بابا، مو هاي الطق على الدمارات على المجاري البوليه ما تقدر بعد. يلا مهد وديني الله هسه شارد. واحد الدراجة خذوها. العباس احمد رياض خذها. شو نروح ماشي؟